السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة جديدة في درس جديد. درس اليوم هو le passé composé du verbe du premier groupe، يعني الماضي المركب لأفعال المجموعة الأولى. للتذكير، أفعال المجموعة الأولى هي الأفعال التي تنتهي ب ER. أي فعل كينتهي الآخر ديالو ER وهو كيتصنف ضمن المجموعة الأولى premier groupe، ما عدا لو فيرب aller. لو فيرب aller كيسالي ب ER، ينتهي ب ER، ولكن يصنف ضمن المجموعة الثالثة وليست المجموعة الأولى. إذا غنبداو كمراجعة لو بريزون، يعني أفعال المجموعة الأولى أو بريزون. غنديرو واحد المثال، غنديرو لو فيرب مونجي. وقلنا مثلا هاد لو فيرب مونجي ينتهي ب ER، إذا هو يصنف ضمن المجموعة الأولى. إذا les verbes du premier groupe ce sont des verbes qui se terminent par ER. غنبغيت ندير ليه لا كونجيغيزون ديالو او بريزون. اشنو شفنا؟ أي فيرب او بروميي جروب وبغينا نصرفوه او بريزون أو يعني الحاضر أو المضارع، اشنو كندير؟ كنكتب أول حاجة لي برونون je, tu, il, elle, nous, vous, elle, elle. من بعد ملي كنكتب لي برونون كنكتب لو فيرب سان او ار، يعني بدون او ار، يعني كنكتب الاصل ديال لو فيرب يعني بلا او ار. ملي غنكتب لو فيرب بلا او ار، ملي كنكتب لو فيرب بلا او ار كنبدا نزيد لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دي بروميي جروب او بريزون. شنو هما لي تيرمينيزون؟ شفناهم. اي فيرب قلنا كيسالي ب او ار هادو هما لي تيرمينيزون ديالو او بريزون. او في جو، في tu، او اس في il، او في نو قلنا او ان اس، في نو كنزيدو تيرمينيزون او ان اس، ولكن ملي كيكون عندي جي قلنا باش ما تقراش ليا مونغون كنزيد او حدا الجي باش تقرا ليا الجي ما تقراش ليا كاع. يعني دائما ملي يكون لو فيرب فيه الجي ديما في نو كنضيفو او لكي يقرا جي. فو مونجي، فو كنزيدو او زد، وفي إيل كنزيدو او ان تي. هادو هما لي تيرمينيزون. اذا خليوها عندكم قاعده اساسيه، اي فيرب كيسالي ب او ار راه كيتصنف ضمن المجموعه الاولى. والا بغينا نديرو ليه لا كونجيغيزون او بريزون كنكتب لي برونون باش يجيكم ساهل، كنكتب لي برونون نكتب لو فيرب سان او ار يعني بلا او ار، ومن بعد كنزيدو لي تيرمينيزون ديال البريزون اللي هو او، اللي هما او، او اس، او، او ان اس، او زد، او ان تي. هنا هذا هو لو بريزون. جو مونج اكل، tu manges تاكل، il mange ياكل هو، nous mangeons ناكل نحن، vous mangez يعني تاكلون انتم، il mange يعني ياكلون هم، يعني كنتكلم على الحاضر. الان غادي ندوز لكم هذه غير مراجعه، الان غندوزو للدرس اللي هو لو باسي كومبوزي، يعني غندوزو الماضي المركب. يعني هذا شفناه الحاضر، دابا غادي نشوفو في الماضي، يعني نفس لو فيرب غنخلي لكم يعني باش تفهموا. غنخلي لي برونون لانني غنحتاجهم. دائما لو فيرب مونجي. دابا لو باسي كومبوزي، اول حاجه اشنو هو لو باسي كومبوزي؟ لو باسي كومبوزي بالعربيه هو الماضي المركب. علاش سميناه الماضي المركب؟ الماضي معروف، الماضي يعني شي حاجه، يعني ماشي الحاضر، يعني شي حاجه اللي فاتت، يعني درناها فاتت البارح او داز على اسبوع او داز على يوم او داز على. بالنسبه لو باسي كومبوزي المركب يعني مركب من كلمتين. لو باسي كومبوزي هو يعني كيتكون او يتركب من كلمتين. اشنو هما هاد الكلمتين؟ يعني
علاش سميناه لو باسي كومبوزي؟ كيف ما غتشوفوا معايا هنا، ملي كنبغي نصرف اي فيرب يعني في الباسي كومبوزي ضروري كنستعمل اما لوكسيليير افوار او لوكسيليير اتر، عاد كنستعمل لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب. يعني كيف ذلك؟ يعني هنا يعني اول حاجه كنكتب لو فيرب افوار او بريزون، هو يعني هنا لو فيرب افوار يعني كيتستعمل كمساعد، كفعل مساعد. غنكتب j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, elles ont. دائما ملي تبغوا تصرفوا شي فيرب يعني ضمن المجموعه الاولى يعني كينتهي ب او ار او باسي كومبوزي، هذه هي الطريقه. دائما كنكتبوا يعني لو فيرب افوار او بريزون، j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez. قريتها قلنا زافي وزافون حيت درت لا ليزون يعني اس هنا اس مع حتى هنا elles ont. j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, elles ont. يعني كنكتب لوكسيليير افوار هو هذا، من بعد غنكتب لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب manger. Le participe passé ديال le verbe manger هو mange. manger عفوا manger. الباسي كومبوزي اسهل من لو بريزون، يعني تعقلوا غير على الطريقه. كيف ما كتشوفوا معايا اي فيرب دو بروميي جروب من افعال المجموعه الاولى بغينا نصرفوه يعني في الباسي كومبوزي ديما او اكسون على فان، دائما او اكسون في الاخر. ندير لوكسيليير افوار في الاول وندير لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب لو فيرب مثلا هنا عندنا لو فيرب مونجي دائما او اكسون على فان. بعض الاحيان كنستعملوا لوكسيليير اتر، ما كنستعملوش لوكسيليير افوار، ولكن الحاجه اللي تعرفوها هو ان يعني في الباسي كومبوزي يعني جميع الافعال تقريبا كتصرف مع لوكسيليير افوار، كنستعملوها مع افوار. كاين افعال قليله تقريبا شي 14 ديال لي فيرب اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر، غندير لكم حصه خاصه بهم يعني تعرفوا اشنو هما الافعال اللي كنستعملوهم الا بغينا نهضروا بهم نستعملوهم في الماضي، كنستعملوهم مع لوكسيليير اتر ماشي مع لوكسيليير افوار. ان شاء الله غنخلي حصه خاصه بهاد لي فيرب ان شاء الله اللي الدرس اللي غيكون من وراء الدرس ان شاء الله. بالنسبه لهنايا القاعده اللي خديناها الان وهو ان اي فيرب يعني كينتهي ب او ار ضمن المجموعه الاولى الا بغيت نصرفو يعني في الباسي كومبوزي في الماضي اشنو كندير؟ كنكتب لوكسيليير افوار وكندير حداه لو بارتيسيباسي. شنو هو لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب؟ هو كنكتبو كندير ليه في الاخر او اكسون، كنحيد غير ار وندير او اكسون. اي فعل مثلا لو فيرب بارلي، مثلا عندي لو فيرب بارلي تكلم. لو فيرب بارلي الا بغيت نصرفو او باسي كومبوزي نفس الطريقه، كنخلي هنا لوكسيليير افوار جي tu as elle a nous avons vous avez elles ont كنخليهم وكندير لو فيرب بارلي كنحيد ليه ار وندير ليه او اكسون، غتولي جي بارلي tu as parlé elle a parlé nous avons parlé vous avez parlé elles ont parlé elles ont parlé. هنا جي مونجي بالنسبه هنا للماضي يعني جي مونجي يعني اكلت، ماشي بحال بريزون كنقول جو مونج اكل، انا الان اكل، ولكن ملي كنقول جي مونجي اكلت يعني كلت ساليت، اكلت وانتهيت. جي مونجي اكلت، tu as mangé اكلت، ماشي تاكل بحال المضارع. المضارع كنقولوا يعني tu manges يعني تاكل، يعني في هذيك اللحظه انت كتاكل يعني انت تاكل، ولكن ملي كنقول tu as mangé يعني اكلت، يعني اكلت وانتهيت. tu as mangé اكلت
il a mangé أكل. Nous avons mangé أكلنا. Vous avez mangé أكلتم. ليس تأكلون. يعني كنقولوا مثلا vous mangez تأكلون، ولكن ملي كنقول vous avez mangé أكلتم، يعني أكلتم وانتهيتم، ليس الآن. elles ont mangé يعني أكلوا. ما كنقولوش يأكلون. إلا قلنا ils mangent يعني يأكلون، يعني هما الآن يأكلون، ولكن ملي كنقول elles ont mangé يعني أكلوا وانتهوا، يعني كنهضر على الماضي، يعني على شيء في الماضي. هذه هي القاعده. وعلاش قلنا ما كملتش لكم علاش قلنا لو باسي كومبوزي الماضي المركب، لانه كيتركب من لوكسيليير افوار اي لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب، يعني كيتكون من جوج حويجات، لوكسيليير افوار او لو بارتيسيباسي ديال لو فيرب. هادشي علاش سميناه الماضي المركب. الان غادي ندوز لكم لو باسي كومبوزي دي فيرب du deuxième groupe. هذا البروميي جروب يعني اللي كيسالي ب او ار. دابا غادي ندوزو للافعال المجموعه الثانيه، يعني كيف يتم تصريفها في يعني الماضي المركب. الان سنمر الى افعال المجموعه الثانيه. Les verbes du deuxième groupe ce sont des verbes qui se terminent par ir، يعني أفعال المجموعة الثانية هي الأفعال التي تنتهي ب IR. وغنشوفوا في تحتها هي مراجعة، يعني كيفاش كيكون لا كونجيغيزون أو بريزون ديال لي فيرب دو دوزيام جروب. عاد غادي ندوز لكم لو باسي كومبوزي. غنبداو مثلا بلو فيرب شوازير. لو فيرب شوازير كتعني في اللغه العربيه اختار. شوازير اختار. هاد لو فيرب هو دوزيام جروب. علاش؟ يعني ضمن مجموعه الافعال الثانيه. علاش؟ لانه كيسالي ينتهي ب اي ار. يعني لا كونجيغيزون او بريزون je tu il elle nous vous il elle. كنكتبوا قلنا الضمائر، كنكتبوا لو فيرب نفس الطريقه ديال البروميي جروب، كنكتبوا لو فيرب سان اي ار، كنكتبوا لو فيرب بلا اي ار، يعني بلا تيرمينيزون ديالو. الان غنزيدوا لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دو دوزيام جروب. الحاجه اللي تعقلوا عليها دائما، عقلوا على لي تيرمينيزون ديال البروميي جروب ديال الافعال المجموعه الاولى او اس او ان اس او زد او ان تي. لي تيرمينيزون ديال المجموعه الثانيه هي اي اس في جو، اي اس في tu، اي تي في ال، اي دوز اس او ان اس في نو، اي دوز اس يعني جوج ديال لي اس، اي دوز اس او زد، اي دوز اس او ان تي. هذا هو لو بريزون ديال لي فيرب دي دوزيام جروب. اي فيرب يعني من ضمن المجموعه الثانيه هذا هو لا كونجيغيزون ديالو. جو شوازي اختاروا، tu choisis تختاروا، il choisit يختاروا، nous choisissons قريتها هنا زد ما نقراوهاش choisissons، هنايا نقراوها زد حيت اس انتر دو فوايال، حيت ملي كتكون عندي اس ما بين جوج ديال لي فوايال كنطقوها زد. nous choisissons، vous choisissez تختارون انتم، ils choisissent. هنا من هاد اون قلنا ما كنقراوهاش في لي فيرب، ما كنقراوهاش choisissons، خطا، كنقراوها choisissent. هذا هو لو بريزون. بالنسبه لو باسي كومبوزي غتشوفوا معايا نفس لو فيرب.
دائما قلنا لو باسي كومبوزي كنكتب l'auxiliaire avoir au présent, يعني le verbe avoir au présent. J'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, elles ont. كنكتب l'auxiliaire avoir. ملي كنكتب l'auxiliaire avoir كنكتب عاوتاني le participe passé ديال le verbe choisir. Le participe passé ديال les verbes du deuxième groupe كنحيد بالنسبه للبروميي جروب كنحيد اي ار وكندير او اكسون، ولكن بالنسبه للدوزيام جروب كنحيد ار وكنخلي اي. يعني ساهله كما كتشوفوا معايا. شوازي كنحيد غير ار هي اللي كتحيد. يعني اي فيرب يعني من ضمن المجموعه الثانيه بغيناه او باسي كومبوزي ديروا لوكسيليير avoir au présent وديروا le participe passé يعني ديروا le verbe بلا r. J'ai choisi, tu choisis, tu as choisi, elle a choisi, nous avons choisi, vous avez choisi, elles ont choisi. هذا هو le verbe choisir au passé composé. نفس الطريقة ديال البرومي جروب. ديما كتبوا l'auxiliaire avoir au présent ومن بعد نكتبوا le participe passé ديال les verbes du deuxième groupe، يعني ما كنكتبوش فيها r، كنكتبوا i à la fin. Premier groupe au accent à la fin، وبالنسبة لي participe passé ديال deuxième groupe كتخليو i à la fin كتحيدوا r. هذا هو le passé composé ديال les verbes du deuxième groupe. الان غادي ندير لكم بعض الجمل غادي نستعمل فيها يعني لو فيرب او بريزون، وجمل غنستعمل فيها يعني لو باسي كومبوزي. يعني غير باش نقرب لكم الفكره شويه او نقرب لكم يعني الاستعمال ديال الافعال. يعني اذا بغيتوا تستعملوها مثلا في الحياه اليوميه ديالكم انكم تتكلموا او انكم بالنسبه للجمل مثلا غنقول مثلا je mange، مثلا je mange هي مثلا je mange نكملوها je mange مثلا une pomme، مثلا تفاحه une pomme. مثلا هنا je mange une pomme. شنو je mange une pomme؟ pomme هي تفاحة. je mange آكل. je mange une pomme آكل تفاحة. يعني أنا في هذه اللحظة يعني آكل تفاحة، يعني الآن أنا آكل تفاحة. je mange une pomme. ولكن إذا بغيت نقول أكلت تفاحة يعني في الماضي أنا أكلتها، ليس الآن آكلها، أكلتها في الماضي. يعني أشنو غادي ندير؟ غندير le passé composé، غندير l'auxiliaire avoir ou le verbe avoir au présent ها هو درتو، وكندير le participe passé ديال le verbe manger. قلنا اللي كان premier groupe manger غندير ليه او accent à la fin حيت هو premier groupe ماشي deuxième groupe. نقول j'ai mangé ونكمل لا phrase ديالي une pomme. j'ai mangé une pomme أكلت تفاحة يعني أكلتها وانتهيت، يعني في الماضي وليس الان. يعني هادو هما جوج الجمل اللي بغيت ندير لكم، يعني نقرب لكم غير الفكره ولا الاستعمال ديال الافعال. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس. اذا استفدتوا بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وشجعوني بالضغط على زر لايك لاعطاء المزيد، وما تنسوش تشتركوا معايا في القناه الا مازال ما اشتركتوش بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو صابوني او اشتراك، ودائما وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد نزلته. ودائما الاقتراحات ديالكم والاراء ديالكم خليوها لي في التعليقات سواء كانت ايجابيه او سلبيه. والسلام عليكم حتى الدرس الجاي ان شاء الله.